يدخلوا من هذه الجهه قبل من الدخلة تاع ال parc mall الرئيسيه، كما دخلنا الفيديو اللي فات. تمشوا شوية تجوا هذه وكاينه هذه من هذه الجهه، من بعد تدوروا منها هكذا تدخلوا تحت هذاك ال pont اللي بين هذه الحديقة وال parc mall. المهم هذه من الدخل، صح؟ هذه كي تدخلوا تحطوا ال cartable، كل حاجة باينة هكذا. انا دخلنا دوكا l'hôtel تاع سطيف تاع ال Parc Mall. راح ندير لكم اليوم جوله، ندير لكم les prix ونديروا كاع كيما نقولوا les choix اللي كاينين هنايا. دخله من خرجه من تلقاو على الجهة اليمين، هذه كان la salle d'attente هذه باش تستناو. كاينه الجهة اللي منها هاي كيما راكم تشوفوا، هذه بلاصه. كي تجوا هذه الجهة donc زعما كان عندكم فاليزات ولا هكذا ولا هذيك تاع les hôtels هذيك اللي باينة كاينه، ومن بعد منا هكذا وهذا التلفزيون هنايا يدير لكم les prix. انتم كي تجوا اول حاجة تجوا هنا، هادو هما اللوش تاع réception، وهنا باش تسقسوا شحال باب وشحال اي عفسه صحاب هذه réception. هذا هو ال réception. هذه اول عفسه كي تدخلوا هنا l'hôtel تاع ال Parc Mall تاع سطيف. هنايا دوكا هذا رايحين deuxième étage باش تشوفوا كاع هكذا l'étage. كيما على بالكم دائما نبداو بال étage الاول ونطلع. كاين غير l'ascenseur، ما كاينش les escaliers. كي تجوا هذه الجهة كاينه هذه الجهة هكذا كيما راكم تشوفوا هذه الجهه، وكاينه الجهة اللي في troisième étage هنا كاع هادو هما. ومن بعد تجي من هذه الجهة هكا تلقى هادو هكذا les toilettes، تلقاو هادو هكذا كراسة باش تستناو هكذا باش ديروا فوتوات شابين باش فين كاين هذا style تاع طابلات هادو هكذا style، وكاين وين تشارجوا التليفون. هذه الجهة واش كاين في هذه الجهة؟ صالون. تاع meeting rooms، الصالونات الخاصة وقاعات الصالات. هذا واش كاين في هذه الجهة هنا. نجيو من هنا شوف la salle هكذا وين تريد ديروا قهوة ولا تستناو ولا كاش حاجة. كاين في كل بلاصة كاين وين تشارجوا التليفونات، وكاين هذه ثاني هنايا ال salle هذا كيما راكم تشوفوا هكذا. كاين ثاني تلفزيون حبيتو تفرجوا. كي تجوا من هذه الجهة هكذا كاين عندكم هنا كافيتيريا كالعادة، حاجة باينة هكذا، وانتم ثاني هكذا ال salle ماشي تشعل. كي تجوا هكذا ثاني هذه la salle، شوف من وين تريحوا هكذا، وين حبيتوا ريحوا جو، وين ساعدكم ريحوا. شاعلين climatiseur فوق منا، تلفزيون اوك حبيتوا تتفرجوا هذا كاع وين تريحوا هكذا انتم وراحتكم. دوكا نروحوا la terrasse، نخرج لكم دوكا la terrasse الجهة اليمين. ايش بحك انت تاكل؟ تفضل. دوكا هذه la terrasse مقابلتها من هذه الجهة هنا كراسة. و la terrasse تاعنا طلع على la terrasse تاع الماء. هذه la terrasse طلع على la terrasse تاع ال Parc Mall، طلع على هذه تاع ال Parc Mall. هذا هو ومنا كاين هذو هما. دوك حنا في troisième، هذا troisième étage. دوكا نروحوا للجهة اللي عندكم la piscine و salle de sport. منا كاين la piscine مع هذوك الكراسي هذوك تاع الافلام هذوك اللي تريحوا فيهم هكذا تتكاو، والكراسي normal. ومنا فين كاين هذه الجهة كاين ثلاث كراسي كيما هكا وين تريحوا، طوابل هيا فين وين تريحوا هكذا. كاين هذو من فوق من اللي يجوا اللي جايين برا ال Parc Mall، قبل هذيك اللي يجوا تاع برا. هذا واش كاين صورنا لكم هنا تاع المسبح. هذا مازلنا في troisième étage. نروح نجيب هذا هو المخطط تاع طابق troisième. هذه الجهة تاع ال pool المسبح. دوكا نعاودو نروحو لكم la salle de sport تاع النساء، نساء ورجاله في زوج كاع. اول حاجة عفسه اللي كي تجوا تحطوا هنايا هذا تاع ايوا وين تحطوا الصوالح كل حاجة. كي تجوا منها هاي كاينين هاي تاع كيما راكم تشوفوا les machines هادو، شوفوا هادو تاع مع التلفزيون تاعهم. وتفرجوا ميكي قصدي ديروا وتفرجوا ميكي. ميزان هذا يمشي. اول خطره غادي نوزن روحي. في حياتك. من 1000 ليزل 59 58 59. تجوا منا مثلا هذو كاين تاع هذو، بعد تجوا منا هذو تاع اللي برا كل حاجه، مرايا تخدموا تخزوا في روحكم. كاين هذو les affaires، اسمع شوف شنو نقدر نفهم. هذه تاع 8. يبان المسبح الجهة اللي normal، يبان هذا ال view من هذه الجهه. كاين la piscine وال view منه تاع هذيك تاع هذيك la terrasse تاع ال Parc Mall هذيك ماشي تاع. بعد نخرجوا دوكا نزيدو نروحو sanitaire اللي مقابله la salle de sport. كاينه هذه كيما راهي تبان لكم هذه وين ما على بالي. ومن بعد منا تاع هذه توال تاع handicapés، يا كاين هنا وين تغسلوا يديكم، كاين هذه وين تغسلوا يديكم، كاين هذا الاخر منا. وخرجتوا من la salle ولا هذا واش كاين هنا تاع الدوش هنايا. نروحو دوكا ال étage 17 وين كاين المطعم الايطالي. خلاص دوكا وصلنا ل 17، ال floor 17، وصلنا ل étage 17. هذا هو المطعم الايطالي كيما راكم تشوفوا منا. هذه هي ال view تجي لهذيك الجهه، من هي réception، حاجة باش بين اي بلاصة فيها réception. هي تحل على 11، قالت لي على 11 باش تفتح ال restaurant. كيما راكم تشوفوا هكا بكل حاجه، هنا مكيف هكا climatiseur البرد. هذه الجهة منا ثاني ال view لهذه الجهة ايطاليا. هذه ال view هذه الجهة منا. هذه la salle. قاعة متعددة الخدمات، نقدروا نديروا فيها حفلات، اجتماعات. هذه هكذا هذو الكراسي تريحوا هكذا كيما زعما تريحوا هكا. دقيقة. كاينه la terrasse تاع هذا، كاين بلاصة بيناتهم من هذيك ثاني طريق تاع la terrasse منا، وهذه ثاني هذا تريحوا وين حبيتوا، صوروا كيما حبيتوا. باش ما نساو كاين هذو يتفتحوا هذو مع هذو تاع هذه تجي نحتفل بعيد زواج ولا هذا كاع. واش كاين في هذه la terrasse هنايا؟ هذا هو ال étage الأخير. 17. هذا هذو طوابل صغار، هذو كاين هذو تاع en famille، كاين هذو ال fauteuil ات، وكاين هذو زعما تحبوا تريحوا. هذو العالي من هذه الجهة direct من هذا كاين دور، شوف وين كاين la cuisine. الكوزينة يطيبوا ايطاليين هنا ولا؟ زي ال chef exécutif يطيبوا الماكلة تاع وصفات شباب. ومنها كاين les sanitaires تاع رجال. رجال ونساء. جيب شوفوا كيف هذه هذو من وهذه المرايا حاجة وين نشوف handicapés. هنايا وين ها تاع handicapés. وهنا الطبيعيين عادي ومرايات الباب. خلاص كملنا لكم هنا الطابق الاخر تاع المطعم الايطالي. دوكا عاودنا هبطنا وين بدينا، نروحوا لهذه اللي وريناها لكم اللي بانت من الفوق. دوك اول حاجة كاينه هذه شنو حاجة تاع التفتيش ولا الغرفة الاولى، من بعد تجوا ديك كيما نقولوا هذا réception الجهة اليمين تاعكم هكذا. من بعد كي تجوا من هذه الجهة هكذا وكان كملوا هنا للصاله هذا welcome، نديروا هذيك ثاني. Description. Can we take that? Let's take his description. Who believe that loving this country requires more than singing its praises or avoiding uncomfortable truths. من هذه الجهة كاينه هذيك la salle وين باش تحكم في الضو هذاك الفوقاني كيما راكم تشوفوا اونكا كان عرس ولا هذاك مع هذوك الضوء كي مركز التحكم تاع الاضاءة هذوك. درنا كيما نقولوا افخم حاجة هنا في l'hôtel ب2 ملايين، 2 ملايين و10. ال numéro تاع ال chambre تاعي هاوليك 12 10. نبقاو دوكا نحوسو على الشنابير. راني نحس روحي ملياردير. 12 10. نزيد ندير لكم هذا النواظر شريتهم، ما تضحكوش، هذا النواظر 100,000 برك. زعما هكذاك باش نبان مرفه. كي تمشوا هكذا الضوء يشعل تحتكم وانتم هكا تلعبوها زعما. هاي 12 7، 12 8، 12 10. هاي لك، سبحان الله، الباب تاعنا مقابلتنا. هذه هي 12 10. ادخلوا هكذا، تفضلوا. تلقاو وين تلقاو منا هكذا المطرح. هادو هما المطارح هنايا، زوج مطارح. هادو هما زوج طوابع هنايا. صبر نشوف هادي نفتحو. هادو les étagères. ما في مال. في هكذا زعما بيرو، عندكم الفيوزا، ال télécommande تاع كش ما زعما تحبوا تفرجوا ولا. هذا كاين زعما وين تحطوا الحوايج، ممكن حبيتوا ديروا كاش عفسه هنايا. 0790. انا سكرناها. اه، قال لك 07، اصبر. Closed كتبت لك، صافي، 0790. Est-ce que open. هذا هو شنو؟ غطاء. كاين زعما تاع الفناجل هاي ديك اللي تسخن، ديروا الماء، تحبوا تشربوا هذاك ال hot coffee كما يقولوا. عطيني الماء. أصبر. هذه وشنو؟ ايش ما دير فيها؟ فعلا، وهذا هم وش كاين عندكم؟ عندكم قهوة هذو، وكاين عندكم هذو، عندكم فريجيدار. واش فيه؟ فيه الماء. راه فيه زوج قراع ماء، وهنايا التواليت. هاي شوف تواليت. زوج. هذه مش تواليت، وين يغسلوا وجههم ويتوضاو. عندكم هذا، شوف اذا كاين شيشوار، اذا يمشي ولا ما يمشيش. عندكم هنا مرايه الاخر مع تمسحوا يديكم، هذه زعما يطلق الريحه تشموها. كافور. عندكم هنا وين تدوشوا هكذا، تكونوا دايرين لكم les shampoings هكذا، هم فيهم هذوك، ودايرين سرابت تاع يريحوا مليح. هذا l'hôtel تاع 4 نجوم. وهذه وش يسموها؟ هذه ال chambre هي الغالية كاع فيهم. شغل هذه قلنا لها اعطينا ال maximum واش كاين، شغل واش عندكم في l'hôtel هذا، مع بالاضافة الى عندكم المسبح، la piscine، وعندكم صالة تاع sport. Salle de sport. والعشاء. 8 ل 8، والعشاء ولا الفطور. العشاء ولا الفطور. La piscine قلت لك من 8 ل 8، لا والعشاء من 7 ل 10. هذا كيفاش ينفتحوا هكذا normalement. عندكم ال jardin. أصلاً. تحبوا تفتحوا الطاقة هكذا. السخانه كاع تجي السخانه. السخانه. هاي la piscine. هذه هي la piscine اللي جو هذا هكذا كيما راك تشوف. هذه سطيف، ال view هذه الجهة هكذا. هذا منا ما ينفتحوش هذا التواقي. نقول لكم هذه اسكو مريحه. شو نطلع؟ روح ها زيد. اي والله غير. مريحه. هاوليك المينيو، شحال les prix هام ليك، شوفوا كاع les prix، كاش ما سحقيتو ولا منا من ال chambre تعرفوا التحلية تاع البيتزا تاع لا كل حاجة مع les prix. شو نتوما ديروا pause للفيديو، شوفوا نشوفوا اذا نقايه. هذا كان يتهمني النقا، اذا نقايه ولا غير ندير. نقايه ما بيد 4 نجوم، باين بلي كون يجي يعاودوهم كاع. اذا نقايه ولا مش نقايه، هذه هي انا نحب نشوف هكذا، كان ما تكونش نقايه ما نتفاهموش. نقطة صفراء، شوف. نقايه. النقايه. وعندكم هذا اللي ما يركبش ياسين، شد جهتك، خسرت كاع الحاله. عادي، طبيعي، كما تعرفون لازم هذا بلا ما نزيد نحو، عييت سي برك est-ce que كيف كيف. Boy. Le sourire de ma mère, c'est ma best of joy. قلنا هذه climatiseur، تحبوا تزيدوا منها. ديروا 16. 18، 18 ما تزيدش. ايه خليه. وشحال يسها؟ 3:30 هكذاك، 3. نروحوا نهبطوا la piscine. المهم انا بدلنا هكذا زعما باش لا تاع اللبسه تاع لا لا، فوتوا نحوسوا على بلاد. نروحوا نهبطوا قبل ال réception، نجيبوا بلايغ ونجيبوا الويفي، ومن بعد نهبطوا نعوم. انا رايحين الاخر باش نجيبوا بليغة باش نهبطوا نعوموا. نعاود نعيطها. اه، راح ياسين يعيط لهم، راه يقول لهم جيبوا لنا شنقاله، كما يقولوا شنقله، ما يفدوش بالك هذا. خصنا في 12 10 زوج ليغات. زوج شنقلات. 12 10. بصح هذوك عبد قالوا لي يبعثوا لك، العيب قالوا لي هي ماما غير la suite، من بعد قالوا لي يبعثوا لك. اسمعوا، حنا قبيلة، اسكت خلينا نهضر دقيقة قبل. قبيلة كي سقسينهم على les suites، على بالكم واش قالوا لنا؟ Les suites، حنا قلنا له شفنا suite شابه وكل حاجه، شو ال meilleure عفسه، ومن بعد حنا ما بدوناش les suites. ومن بعد كانوا جايين هذوك اللي يخدمونا، كي سقسيناهم علاه، قالت لنا les suites moins مليح. من بعد كي سقسيناها علاه، بعثناهم لهذو. من بعد قالت لنا بلي les suites تاع les couples والمتزوجين حديثا فهمتوا صح؟ جينا واحد الضحك، حسينا روحنا couple. اه، les suites. علاش؟ مالكم ما حايبين؟ حايبين. صور، صور. اي، حيبين حيبين. اجي، come in. ميرسي. زوج ولا وحده؟ ما عرفتش دايره. هذه جبت. دير famille. اصبر، روح عليها قاعد. دير famille، دير famille. famille، هاد famille، تشوف الله انا. شو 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 حيوان. اللي بعثوها نهارك déjà مكتوب فيها. ما تقدرش تديها معك للدار هذه؟ نديها. ندوها انا هكذا تريكاوات هكذا. اقسم بالله لا لا. هذه لا ديروها في l'hôtel ات باش تعرفوا est-ce que l'hôtel مريح ولا لا. شوف هكذا. انتم جايزة في خطر. في خطر. هكذا باش تعيشوا معنا الاجواء، باش تحاسوا روحكم في داركم، لازم شوية l'ambiance. المهم هاو جاب له الاخرى هذيك. انا رايحين هاي كارطه، جبت كارطه تاع ما تاع أعشق. ما نسحقوش. خلاص نحي هي هي دائما confirmé. إيه، خويا. confirmé. مش من قبل يصير لقينا مفتوحه. اسمع، ماكش وحدك يا اخو، ما عليه، ماكش وحدك. هكذا باش تحرقوا ديال تحرقوا هذا. اروح. هذا وكملنا وكملنا، طالعين باش يوم الخميس العشية يكونوا كاينين الناس باش نروحوا نصور لكم الفيديو ال deuxième. غير فوق نهضر، لو نصور لكم الفيديو ال deuxième تاع les jours. ياسر تروح في الماء. شنو اللي نواظر تاع famille، نواظر ما يديروا famille، حسبهم le 50. نعطوا نتعشاو l'équipe. ونريحوا يا سيدي. شوف باش طبلة اخوتي هكذا ولا الله يسلمك. شحال راكم؟ زوج. ديك هذا هو ال resto كي داير هنا، الطوابل، هذه place، هذه راهي réservée تاع اللي يجيب زوج. ومن وين دخلنا؟ هذا هو، هذا هو وش يسموه، كوزينة. من les fruits وش ما لا باش هذه شنو شوربة هذه، رشتة لحم، ما لا باش وشنو، زرودية، حوت بليغو، دجاج، الاخر روز. عندنا هنايا اللحم بلا ماش هذيك بيشاميل، هادو تاع اللحم ديال كيما نقولوا زيت وفاشل، هذا داك الثوم، ما على باليش هادو شنو هم، الزيتون كاين، هادو هذاك المخللات، عندكم الشلايط واش راكو حايبين، هذه شو هذا العجائن، هذه ثاني شلاضة تاع كيما تاع ليكوس بطراف، ما على باليش هذه شنو راكو حابين. هادو تحبوا تزيدوهم هكذا، زيت زيتون، طوماطيش، خيار، شلاضة، ما على باليش واش تسمى. هذا واش كاين في الكوزينة. normalement لا ترفد واش راك حاب، على بالك normalement واش تحب تاكل ترفد منه. قول والله معليش. هذيك شوفوا ياسين واش خير. طيب. وهذا هو العشاء تاعنا اللي خير من الاخ المحترم ياسين. سيدي والله واش حاجة عجباتك، واش ما حاجة ما عجباتكش؟ لا، كاع مليح. شبع. وهذه التحلية الدوسي، هذا واش خيرنا، وانا خيرت الفواكه زعما. هذا. ها. والله غير ماركة، والله نطيبها. كنت نصلي التراويح. It's the beginning. Are you French? French. YouTuber? Oh. Snapchateuse. J'ai touché, je sais pas ce que j'ai touché tout à l'heure à la piscine. Comme mon cœur. صباح الخير. يقابلكم هذا ال view هكذا من المطرح، الفيديو الشباب، وكاين هذيك الطاقة اللي من هنا هنا تشوفوا الصيف، وانا كي تدوروا كذا تقولوا اعوذ بالله. بالكم راني صوتي مفبع البارح، ضبعنا في هذوك les jours حتى الصوت راح. احنا دوكا نفطروا، راهي 8:30. يسرى هنايا عندكم بغريب وحاجة كويس، قهوة والحليب تسيربوا واحد الجملة. هنا الفول تاع الخبز، كاينين اللي ياكلوا الصباح، يعني زيتون وهادو كاين كي كوب هادوك ياغورت، هادو les confitures، حاجة هادو شلايط كيما نقولوا، كاين اللي يحبوا ياكلوا الصباح هادو. عندكم العينة والشوفان، التمر وهادي حلو والزبيب. هادو اليوم صاي سخون، الماء فيه. هادو واش حبيتو؟ خلاص. هذا كاع كيف كيف. وهذا هو الفطور تاعنا تاع الصباح. انا كشغل انا راني حاب ناكل، انا نضت من البارح جيعان. الله ياسين ياكلك بالفرج. ياسين نوض، راهي 12، دخلنا على 8، راهي 12. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم. Ils sont formidables. Je vous le demande à tous, suivez-les, suivez-les au maximum parce que c'est des gentils garçons et ils font de très très belles vidéos. Et franchement, on rigole super bien. ممكن كاين كاميرا في الاخر. لا لا لا، ولا غير كاين كاميرات تبهدينا. كاينين كاميرات ولا؟ هذا ما هذا normal تديها صص هاي الزربيدة صغيرة زعما صغيرة. نحي نحي، شو نحي ولا غلطة؟ غير ما كانوا راه يعيطوا لك هاو تليفون كوسان، لا يقول لك لا. اسمعي، يقول لك عطت جدي الكيزانه. واخرج ديرك. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم. اذا عجبكم هذا الفيديو ديروا like، ديروا اشتراك، و abonner. وديروا تفعيل الجرس باش يلحقكم الاشعارات تاع الفيديو الجاي. I just want blue notes, I just want you to.